السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تحية حب وسلام ونور لأرواحكم التواقة للمعرفة أبعثها لكم عبر هذه الحلقة. موضوعنا إن شاء الله لهذا اليوم هو: ما هي الأبعاد الباطنية السبعة؟ تابعوا معي لتتعرفوا عليها. فكرة الأبعاد الباطنية السبعة تستخدم في العديد من الفلسفات والدراسات الروحية والعرفانية والصوفية لوصف مستويات الوجود أو الوعي التي يتكون منها الإنسان والكون. وهذه الأبعاد ليست مادية فحسب، بل تشمل طاقات غير مرئية ومستويات أعلى من الإدراك. نبدأ بالبعد الأول، وهو البعد الجسدي أي المادي. هو البعد الملموس، الجسم المادي والطاقة الأساسية التي تحافظ على الحياة. يمثل الجذور والبقاء والحاجات الأساسية مثل الأكل والشرب والنوم والأمان. وليحقق توازنه يجب العناية بالصحة والتمارين والتغذية السليمة. البعد الثاني وهو البعد العاطفي بمعنى الطاقي، وهو مرتبط بالمشاعر والغرائز والعلاقات الإنسانية، ويمثل تدفق الطاقة العاطفية والجاذبية بين الأشخاص. وللحفاظ على توازن البعد العاطفي فيجب أن يكون هناك تعبير صحي عن المشاعر وعدم كبت الغضب أو الحزن. البعد الثالث وهو البعد العقلي بمعنى الفكري، يرتبط بالأفكار والمعتقدات والقدرة على التحليل. يمثل القوة الذهنية واتخاذ القرارات. وللحفاظ على توازنه يجب تطوير العقل عبر التعلم والتأمل وتجنب الأفكار السلبية والأفكار السامة. البعد الرابع وهو البعد القلبي، وهو الروح الأول. وهنا ليس المقصود بالقلب العضو، بل هو مركز الحب والتعاطف والاتصال بالذات العليا. ويمثل التواضع والرحمة والتسامح والحب الغير المشروط. وللحفاظ على التوازن في البعد القلبي يجب ممارسة الامتنان يوميا ومساعدة الآخرين وتطهير القلب من الكراهية والحقد والحسد والضغينة والغرور إلى غير ذلك من الصفات الخبيثة. البعد الخامس وهو البعد الصوتي الإرادي، وهو مرتبط بالإرادة والقدرة على التعبير عن الذات. ويمثل الصوت الداخلي وقوة الكلمة مثل التأثير بالدعاء أو بالتوكيدات الإيجابية. وللحفاظ على توازنك في هذا البعد يجب عليك التحدث بصدق وعدم إيذاء الآخرين بكلام سيء. البعد السادس وهو البعد الحدسي، أو ما نطلق عليه أيضا البصيرة، ويرتبط بالحكمة الداخلية والإلهام والرؤى الصادقة. ويمثل أيضا العين الثالثة في بعض الفلسفات. وللحفاظ على توازنه فعليك بالثقة بحدسك وكثرة التأمل والتفكر والابتعاد عن التشتت. البعد السابع والأخير وهو البعد الكوني أو البعد الروحي الأعلى، وهو اتصال الإنسان بالكل والشعور بالوحدة مع الكون. ويمثل التاج في نظريات الشاكرات أو الوعي الكوني. وللحفاظ على توازنه فيجب الحفاظ
والالتزام بممارسات الروحية مثل الصلاة وقراءة القرآن والتفكر والتأمل العميق والأذكار. ولتطوير هذه الأبعاد، فالبعد الجسدي يتطور باليوغا أو بالمشي الكثير في الطبيعة، إما وسط الأشجار أو في جانب الأنهار أو البحر أو في الجبال. ولتطوير البعد العاطفي، الكتابة العلاجية أو الفن كالرسم أو كالنحت أو مثل هذه الفنون. أما البعد الثالث والذي هو البعد العقلي، فلتطويره على الإنسان أن يقرأ كثيرا ويتعلم دائما ويحرص دائما على تعلم مهارات جديدة ومعلومات جديدة. والبعد القلبي، للحفاظ على تطوره يجب تقديم الحب اللامشروط. ولتطوير البعد الصوتي، فمن الجيد جدا أن تكثر من قراءة القرآن أو الأذكار أو ما يسمى في فلسفات أو معتقدات أخرى بالمانترا. ولتطوير البعد الحدسي، كثرة التأمل وتسجيل أحلامك. ولتطوير البعد الكوني، فعليك بكثرة التفكر في خلق الله سبحانه وتعالى والحفاظ على الصمت العميق، فكل بعد يؤثر على الآخر، والتوازن بينهما يحقق الانسجام الداخلي والسلام. وللإشارة هنا متابعيني الكرام، هذه التسميات التي أعطيتكم هي تسميات حديثة، لكنها وردت قديما في كتب لعالم صوفي اسمه ابن سبعين، وهو صوفي وعالم وفيلسوف أندلسي اشتهر بتعاليمه العميقة حول وحدة الوجود، وربط الفلسفة بالتصوف. ومن أهم أفكاره مراتب الوجود السبعة، والتي يمكن مقارنتها من حيث المبدأ مع الأبعاد الباطنية السبعة التي ذكرتها سابقا، لكن برؤية صوفية إسلامية. فهو قد ذكر عالم الملك وهو العالم المادي، والمقابل له في الأبعاد الباطنية هو البعد الجسدي، وذكر أيضا عالم الملكوت وهو عالم النفوس والأرواح، والمقابل له هو البعد العاطفي أو النفسي. وذكر أيضا عالم الجبروت الذي هو عالم القوى العليا، والمقابل له هو البعد العقلي الإرادي. ثم ذكر أيضا عالم اللاهوت وهو عالم الأسماء والصفات الحسنى الإلهية، والمقابل له هو البعد القلبي الروحي. وخامسا عالم الهوية أو عالم الذات الإلهية المجردة، والمقابل له هو البعد الصوتي السري. وذكر أيضا عالم الأحدية وهو الوحدة المطلقة، والمقابل له هو البعد الحدسي. وذكر أيضا عالم الغيب المطلق وهو الذات الغيبية، والمقابل له في العلوم الحديثة يعني من التسميات الحديثة هو البعد الكوني. وأيضا للارتقاء عبر هذه المراتب عند ابن سبعين، فقد ذكر العبادة لعبور عالم الملك، ثم المحبة لاختراق عالم الملكوت، ثم المعرفة للوصول إلى عالم الجبروت، ثم الذكر لاستنزال أنوار اللاهوت، ثم الصمت لفهم عالم الهوية، ثم الفناء للذوبان في الأحدية، ثم الاستسلام لقبول الغيب المطلق. والشيخ الأكبر ابن عربي أيضا تحدث عن مراتب الوجود بشكل مشابه لكن بتفصيل مختلف، فهو قد ذكر عالم الخيال وعالم الأرواح، بينما ابن سبعين يركز على الوحدة ويرى أن كل المراتب حجب إلا الذات الإلهية. وبغض النظر عن التسميات التي تختلف ما بين التصوف الإسلامي وما بين الفلسفات الأخرى والعلوم الحديثة، فالمهم أن تعرفوا أن هذه المراتب ليست أماكن بل هي حالات وعي.
وسادتنا الصوفية كانوا يسعون لاختبارها عبر ما يسمونه بالتجربة الذوقية أو الكشف الروحي أو الفلسفة العرفانية. ولمن أراد أن يعرف المزيد حول هذا الموضوع فيمكنكم مراجعة عدة مراجع وكتب لشيخ الأكبر ابن عربي وأيضا للإمام الغزالي رحمة الله ورضوانه عليهما. وصلنا إلى نهاية حلقتنا لهذا اليوم. أشكر لكم متابعتكم ووفاءكم. ألقاكم في حلقة قادمة إن شاء الله، والسلام عليكم.